اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل اجتماع الناس يوم العيد من شعائر الإسلام وخصه بشرف من بين الأيام، كما خص نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من بين أنبياء ورسل الكرام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من ابتلى إبراهيم الخليل بذبح ولده الكريم ووفق ابنه للصبر الجميل. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغ مع السعي قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما سمع وتله الجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اعلموا أيها الحاضرون إن يومكم هذا عيد للمتقين وعيد للكافرين والشياطين. يوم مبارك من أشهر المعلومات التي نال الحجاج فيها بالبركات. بشرى لمن فاض فيها بطواف البيت الحرام وواصف على من حرم من هذا الاعتصام. بشرى لمن أبدى فيها الوقوف بعرفات وواصف على من لم ينل لهذه السعادة. بشرى لمن سعى فيها بين الصفا والمروة وواصف على من لم يستمسك بهذه الأروة. بشرى لمن خرج يوم التروية إلى المنى وواصف على من لم يفض بهذه الغنى. بشرى لمن شهد فيها رمي الجمال وواصف على من لم يصله بالإحسان. يستحب في هذا اليوم الاستسال والاغتسال واستعمال الطيب ولبس أحسن ثيابه والنفسات إلى أن يصلي والتكبير جهرا في الطريق من بابه. ويجب قوله: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد من فجر عرفة إلى آخر أيام التشريق. أكيد كل فرد بجماعة مستحبة على المقيم باسم ومسافر المقتدر على التحقيق. وتجب الأضحية على كل حر مسلم له نساء فاضل بالحاجة الأصلية وإن لم ينم عن نفسه، وهي شاة من فرد أو بقرة أو بعير منه إلى صبد. ويلحق النولاء وهو الجمع والقسي والعمياء والأرجاء ولا ما زال أكثر من ثلث أذنها وذنبها وعينها ويأكل منها ويهب لمن يشاء ونذر التصدق بثلثها ويذهب بيده إن أحسن وإلا يأمر غيره. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: صلوا ضحاياكم فإن على الصراط مطاياكم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خصوصا على أول الصحابة وأفضل بالتأكيد أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع آيات القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين السعيدين الشهيدين أمير المؤمنين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنه وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قال وكام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. تعالوا عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم وذكر الله تعالى أعلى وأولى وأذل وأعز وأتم وأهم وأكبر.